بحب حيدرة بحب حيدرة الكرار مفتخرين به شرفت وهذا منتهى شرفي لأنه الآية الكبرى التي ظهرت للعارفين بأنواع من الطرف فتح الباب لأجل السائرين قارعوا الباب أمير المؤمنين فتح الباب لأجل السائرين قارعوا الباب أمير المؤمنين كم له من معجزات في الآلام نزرت كالشمس في نار الظلام ليس فتح الباب بالأمر العجيب بادرت الشمس من بعد المغيب طالعوا الصفوة عن وجه القليب حيدر إذ أظهر الماء المعين حيدر إذ أظهر الماء المعين فهو الساقي بحوض الكوثر وله الأمر بيوم المحشر وله الأمر بيوم المحشر خصه المختار فاختار أخاه وعلى يداني في علاه خصه المختار فاختار أخاه وعلى يداني في علاه نزل القرآن نصا في ولاه فهو المولى لكل المؤمنين فهو المولى لكل المؤمنين فتح الباب لأجل السائرين قارعوا الباب أمير المؤمنين فتح الباب لأجل السائرين قارعوا الباب أمير المؤمنين كم له من معجزات في الآلام نزرت كالشمس في نار الظلام صلوا على محمد وآل محمد.